ومش هلاقيني واشرب تمر وحليب. نقابة المسكين ده ليه؟ لقيت لستة اتهامات كتيرة جدا ليا ان انا اسأت المصر واسأت الاسم المصر وهنت مصر بطريقة مباشرة او بغير مباشرة. قالوا عمر كمال عندما سئل قال ان انا قلت جملة اللي انا كنت بهرج مع الجمهور السعودي تمور وحليب، ان دي كلمه تليق على الارض المقدسه اللي هناك، فهم خدوها اسقاط ان مصر مش ارض مقدسه، وان انا بقول للسعوديه ارض مقدسه ومصر ارض مش مقدسه. ده طبعا كلام غلط جدا. انا ما سالتش لمصر وما قلتش اي حاجه تسيء لمصر خالص ولا جبت سيره مصر. انا بعد كل اغنيه والفيديوهات موجوده على صفحتي سقف مصر وام الدنيا، فين المصريين اللي هنا؟ واللي بيحب مصر يقول ايه؟